الجريدة العالم الأمازيغي سمعواني جمعية المرأة للتنمية والأعمال الاجتماعية التجمع من أجل الثقافة والديمقراطية ذي المغرب سوشراش إك مؤسسة فريدريش نيومان نظمن 9 10 11 ديسمبر لهندية النظر أقراو أنامور لمزيغن المغرب حضان ذيس يسلماذن ذي مغناسن ذي كل جيث ذي مهنغ وتغذيس اتصل الأنشطة يتهم نمخمبار تعيشني مزيغن توسنا توتلايت ثمازيغت أقراو مزوارو نمازيغن المغرب يخضار ثندية النظر ما حندا تيري ذمشان ماني غامونن إمازيغن مار الفرومية المنتدى الوطني إنقال الأمازيغ المغرب الأول ذي النظر توزدج المبادرة تنظيم النغل للتجمع العالمي الأمازيغي أمين قال المبادرة الشعبية لتفعيل رسمية اللغة الأمازيغية نوفى بأن الدولة 5 سنين تعترف اللغة الأمازيغية وثقي والو ذي الواقع وتصوفيغ القوانين التنظيمية تدرس اللغة الأمازيغية وقاعدة التراجع الطاس ألوغ نفكر بأن يخص المواطنين مازيغن مواطنين أحرار ثروان تمارثية هذا وعان سيخ فنسن مرة الدولة وثقيشة وتجوذنا من عنشا ويتقنشا ونلقى الحملة في تصل المناطق ذينا ثوسنا الفكرة بأن خص كل عام أن تلقى اللقاء شغل مؤتمر وطني لمازيغن ما يمي باش يدي سنصار الاشكالات انت مازيغت ماني في غوض مش المشكله في الجان في سيتيري زعما التوعيه ولا كثر والنشاطيه مزوار نفكر في نديت نظار ونشعل كل عام هكذا في النظار لحق نظري خصي وذنا السنين سيدي فوق جيش التحرير يحرر المغرب رخوني وذيش المرحله خصنا نحرر العقول سيفنا نغطسن ايديولوجيات مبارة ارينا سجن الهويه خمين واجبوا ثروه نتمار خمين تعجزاتيش كمهاجرين الوغ كون الشين في مازيغن زعما فخورين سالانتماءنا فخورين سمزروينا فخورين الرجال المقاومه وفخورين بيان سور الصمغارين من عن كواوار نتمازيغ وورايا نشينوا نخصبوا هذه مثل كاينه شنو هذه صيغي غير بزاف غادي تطور ذي مره ثموار تمازغ اللي جات شمال افريقيا مره يموشان تعربين خصد عقبا الاصل نصل هي التنيتين نقل ملتقى وطني زعما على حساب المغرب كور عام ذانيتين باش نتفكر في الاشكاليه باش نطور اليات الثقافه النغ الحضاره النغ غير بزاف وتيام زوار نقيف اليوم العالمي لحقوق الانسان نفذ الفرصه تصبحا باش الشباب والشابات زعما في مناضلات تمغارين فهمت معنى الاليه فهي حقوقيه دوليه وتستنت بان الدستور المغربي تعترف بان القوانين الدوليه اقين سنج القانون زعما الوطني اللي هو الدستور المغربي هي لا ديكلاراسيون يونيفرسيل دو دروا دو لوم يديوسين من بعد موثن خاص وسم شحال عباد الله موثن خاص على 60 مليون ضحيه في الحرب العالميه الثانيه بان فوز جميع الانسانيه ومن بين الانسانيه في مازيغن ومازيغن خصها تتبنن باش يدافعوا عن الحقوق الفرديه نسر الحقوق المساواه جار ثمغات ذواريات والحقوق اللغويه نسر بان غاس الحق نسر السوار نسر الطوال وذيري في جميع الفضاء لا في الفضاء الادارات لا في الفضاء الاوديوفيزيال ولا في الشارع قوار الناس دقو قراوة يسيو الرشيد الرخا أمغار ونقراوة مظلان أمازيغ خو التصي غزدي صديقنا غاثو ذاتي مازيغ ندي 8 سن ذي العلاقة نسنيك الدولة وينا باللي الحكومة المغربية تغتحس بمغناس مازيغ ندي بوهارين على حسب ما مشينا يجن الناطق رسمي سابق من الحكومة
ويعني لنا رشيد رخا باللي الدولة المغربية تقل العنصرية ضد الأبارتايد كونترا يمازيغن القيار السياسة ضد الاقتصاد ضد الإعلام ضد الثقافة. زي جيث النغني ينا رشيد رخا باللي الجهوية نتيذت نتاث الجهوية السياسية وتجيبود الجهوية الإدارية يديسي المغرب فرنسا ويتق ما حند ذي قضاء الهوية ذي الثقافة الأمازيغية. إذن وين في الرابور العنصرية ذي المغرب باش تناوي جنيف توقع ديس لا كونفيرونس مونديال كونتر لو راسيزم. إظهار مليح تلقى أبارتايد خو ملي تجسد تلقى أبارتايد خو ذي جموينة ديال تصن حوايج ونعيشيه بلا ما تصوص دارين الأخبار غير زير وقت ما يقعد محمد السادس الملك الجديد ذي المغرب ماني ديالها وضم تشغل إشارة الإشارة ذي مزوار بأن ذي الوقت اللي حقا خصيت نورخص التصي مازيغن عادي ديالنا تيقبال ولا فرحا بأن الملك هذيك يجينا تيقرصني الناس ذي مازيغ بقى ناس حسنة وليد والتصني يوفان قات فرحا بأن بحال ذي القصار زعما السلطة فوق تيجان ذي ضد مداومين ذات تاع نلقاو يتيجوش الوقت لينا صافي لينا خويا جميل زكانك روح أضعف وتقل هذه توقعت على المرابط سي با وينات الاتحاد الاشتراكي يعبد زعما غاس يتقوينا في فيغور كاريزماتيك ناس مهدي بومبار قياده الجيش التحرير تزعزع ما غا باسكو مهدي بومبار متياتو تيشم الاوامر باش خباس مساعدين ان واتش رجل الاعمال نمازيغنا غير راح يعاوني النينز وحقا وفي الجزائر مرة معروفة عزيزة خنوشي رجل الأعمال تقول وقران زيت مازيغ يتيشر إشهار جميع جرائد المغرب الصعرة فرنسي الشمارات الشافن غيسن عنصرية لا تصورها كي مازيغا ويتيشر ليش الإشهار يجي الجريدة السكواري يشتم مثل طموح الناس جيس انت فراد يتو ديال وليد الناس يدوار منير بالخضر ابو غاوي مغناس مازيغن ينا باللي في قبار في مازيغين عماس وخاصن تيثبيت الا وذفنت ذي الحمايات العائليه يوقع نطاس ذوك مزروي من المغرب. زجيت النغني ينا باللي ازرفان نيغ القوانين اقين دقيش نغزار المواطن ذي غزار النغني ما يمار القوانين على حساب ينا منير بالخضر خدمنت كونترا غير حقي مازيغن امر قانون التحفيظ العقاري يجان ذا بريد ما حندت الساس الدولة فوس الناس خثمورة يمازيغن يجان ذا قران تقبار وتجيبوني وذان ويعني لنا باللي إمازيغن عاد طفن ديك زرفان نسن وخا يعذو 130 زقوسة نتشريع. لم يثبت في التاريخ ديال المغرب أن أي قبيلة أو أي جهة من تمازغة من البلاد من القبائل الأمازيغية المكونة بالمغرب وهي النسيج الأكبر أنها تورطت فيما كان يسمى بالحمايات. هذه المرحلة باش كنعيشو دابا علاش ما كاينش تشريع أمازيغي في المستوى اللغة والمؤسسات والإنسان؟ هذا هو السؤال اللي كنحاول نجاوب عليه بهذا السرد التاريخي اللي ما بغيتش نكون فيه ممل. ثم من التسعينات حتى اليوم تمت محاولة إعادة هيكلة الاقتصاد. تعودت بالمناسبة هذا 1984 عرفت كذلك إنشاء أول مرة ما يسمى بالتدبير، يعني أن القيمة مضافة، وكان شوكونت بالنسبة للمغربي لأن كان أي حاجة كيخلص عليها القيمة المضافة وإن كان ما كيستفد بها والو اللي كيبان له، ما كيصوت بها، ما كيشارك بها في الحياة، لأن لا كونتر بارتي ديال لا كونتريبيوشن فيسكال هي أنك تشارك في الحياة ديال الأمة ديالك. فاش تشارك في الحياة ديال الأمة ديالك هي خاصك تشارك في صناعة التشريع. خاص مركز للدراسات القانونية والدراسات الاجتماعية باش نبداو كنصنعوا التشريع بشكل علمي وباش نصلحوا هذا الخطأ ديال 100 سنة ديال التشريع الغير مقبول، لأن دابا في المغرب يمكن غادي نكونوا وصلنا لواحد 10,000 ولا 11,000 نص تشريعي، ودائما المواطن في مكان وحياته في مكان والتشريع في مكان آخر.
لهذا كيبقى دائما هذاك الماليز، عدم الاطمئنان لا للنص لا اللي كيصوب النص، لانه ما كنشاركش فيه وديما كنبنيه بالوجوه. انا جد متاثر بالحضور ديالي هنا في الناظور، هذا الملتقى الوطني الاول الامازيغي، وجد متاثر لان هذه البلاد عزيزه علينا بزاف، كاين مزيان كلنا، وكتفكرني بزاف الاستاذ قديق الدور الله يرحمه اللي كنفكر فيه هذا اليوم هذا ووليدته. وجد متاثر كذلك لان كاين احداث كذلك في الحسيمه التي يجب الوقوف عليها وقراءتها قراءه رصينه ومعقوله من اجل تفادي حدوث مثل هذه الكوارث حقيقه المأسوف عليها. وهذا اللقاء هذا هو لقاء نوعي لانه فكر اخيرا في جميع اللغه الامازيغيه والمكون الامازيغي كمكون وطني حتمي لا مفر منه ولا مجال لإهماله، سواء في الحياة العامة أو في الحياة الخاصة للمواطن الأمازيغي، في الجبال، في المدن، في الحواضر، في تعامله مع المؤسسات، في تعامله مع الدولة، في تحصيله للعلم للحياة وممارستها، حتى تكون الأمازيغية في المرتبة التي علينا أن ننزل إليها لنرجع إليها الاعتبار، لأن أنا لا أؤمن بأنه يجب تأهيل الأمازيغية مؤسساتيا، بل أؤمن بتأهيل المؤسسات لقراءة الواقع والرجوع إلى المختبرات الجامعية التي أسسها. لذلك كنت أفكر في قديق الدور اختلاط مقامي بينكم، والذي أشكركم على كرمكم وعلى فخري كذلك بتواجدي في هذه المنطقة العزيزة على كل مغربي، كل فخور، التي لها دروس كبيرة لنا في الوطنية، في الصمود، في الإخلاص وفي الأخلاق العالية مثل جبالها. المدير لمؤسسة فريدريش نيومان أولف كيلرهوف يسيور خوبدي ذو عاون تقل مؤسسة النس لكيار الديمقراطية لحقوق الإنسان والاقتصاد الحر. Nous sommes là pour supporter la société civile et dans la coopération. Ça veut dire aussi que ce n'est pas une sorte d'une rue d'un sens unique, mais ça va aussi aller pour avoir des idées pour l'échange avec l'Allemagne. Comme il y a aussi des problèmes en Allemagne pour lesquels peut-être vous avez des bonnes idées, comme par exemple les problèmes de transport, les villes, les smart cities. أنا فرحان جدا إنني اليوم هنا في نادور مدينة نادور في يوم الدولي لحقوق الإنسان. ولماذا هذا مهم جدا؟ ولو سمحت أنا أتكلم بالفرنسية، هذا أعرف أفضل. Pourquoi les droits de l'homme sont si importants? En fait, c'est la base de tout l'interaction, production humaine. Si un être humain, un individu peut faire ce qu'il veut, bien sûr avec la limite de la responsabilité vis-à-vis les autres, ça c'est clair, mais s'il peut agir et produire comme il veut, avec le respect, nous ne sommes pas uniquement persuadés que ça va aider tout le monde avec le respect, mais aussi nous avons aussi les preuves des études académiques. Une nation où l'individu peut performer, où les droits de l'homme sont respectés, la nation a une meilleure performance économique. Si on utilise aussi la performance de la femme, elle n'est pas limitée, c'est une meilleure performance économique, c'est une meilleure performance culturelle, si on a le respect des droits de l'homme dans tous ces aspects. Tous ces aspects, ça veut dire, bien sûr, que le corps n'est pas violé, que je peux m'exprimer, bien sûr toujours en respectant les autres et les valeurs culturelles, ça c'est clair. Si je peux travailler, penser ce que je veux,
si ma langue n'est pas jugée ou limitée, si mon orientation sexuelle n'est pas limitée, si moi, en tant que femme, homme, je ne suis pas limité. Là, vous allez voir que chaque pays qui fait le respect pour les droits de l'homme, dans ce sens-là, va performer beaucoup mieux et va beaucoup mieux respecter. Le Maroc est sur un très bon chemin et le chemin ne s'arrête jamais. Moi, je suis allemand. Le chemin pour le travail des droits de l'homme ne s'arrête pas pour l'Allemagne non plus. L'année dernière, par exemple, il y avait le Conseil d'Europe qui a fait la recherche sur l'Allemagne. Il a publié son récit. Donc, il y a de bonnes choses en Allemagne, mais il y a aussi du travail pour l'Allemagne dans les droits de l'homme. Ça aussi. Donc, pour aucune nation, ça s'arrête. On va toujours l'améliorer dans le respect de l'individu, mais aussi pour le respect de la nation et pour la performance du pays. Les droits linguistiques est un côté très important des droits culturels. Et les droits culturels est un côté très important des droits de l'homme. Qu'est-ce que peut l'Institut Friedrich Naumann donner aux droits de l'homme au Maroc, aux droits culturels et aux droits des Amazirs dans leur langue, la langue amazigh? Nous le souhaitons pour tout le monde, mais nous ne pouvons pas le donner parce que c'est la souveraineté, c'est la souveraineté du Maroc, bien sûr. Donc c'est au peuple maroc et c'est au roi de donner, pas à nous. Ce qu'on peut faire toujours, c'est de supporter, de conseiller aussi comment l'expression dans la langue appartient aux droits de l'homme et bien sûr aussi les idées exprimées dans une autre langue s'expriment dans le droit de l'homme de toutes les façons. Juste pour vous donner un autre exemple, en Allemagne, ça ne cause pas de problème dans ce sens-là. Il y a deux minorités reconnues de tous les jours et la langue est soutenue aussi par l'État, par exemple l'infirmerie, dans l'école primaire. Donc ça ne cause aucun problème dans ce sens-là. Et je le souhaite pour tous les Amazirs de pouvoir mieux exprimer. J'étais étonné maintenant dans la conférence ici à Nador que j'ai entendu les gens parler en arabe et pas en amazigh. Je crois bien qu'il y a encore un chemin à prendre pour le peuple amazigh peut s'exprimer entre eux aussi, mais aux autres dans la langue confortablement. ماشي تموت الناس